السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحب بكم حبايبي في كل مكان، يا رب تكونوا دايما بخير، كل سنة وانتم طيبين. بمناسبة العيد ان شاء الله يا رب يجعله عيد سعيد ومبروك عليكم يا رب. انا عامله لكم هدية، طبعا ديك بيعيد عليكم زي بالظبط يعني. عامله لكم هدية حلوة يعني كده للعيد. فرد الشعر حتى لو كان اقصى درجة في الخشونة، ده فرد يعني مذهل. انت مش هتصدقي كأنك عاملة شعرك فرد او عامله له سشوار او كوياه بمكون بسيط جدا. هتعمل المكون ده وهتدعي لي. الوصفة دي مجربة 100% يعني. انا حبيت يعني اخليها لكم لاخر لحظة عشان تعمليها النهاردة وبكرة الصبح تفردي شعرك قدام حبايبك وقرايبك واخواتك والدنيا كلها تقول ده انت شعرك مفيش بعد كده تاني. الوصفة عبارة عن مكون بسيط خالص. طبعا الزبادي اللي هو الياغورت او الياغورس او الروب، طبعا انتوا عارفين طبعا شكله. طبعا في ناس كتيرة ما تعرفش دوت. دي طحينة دي بتتعمل من السمسم. السمسم اللي هو بذور السمسم بتطحن طحن جامد، وبعد ما بتطحن بناخد الطحين بتاعها. يعني انا دي تبع شركة، بس انا بعمله في البيت. انا جبت العلبة دي عشان اوريها لكم، عشان تعرفوا المكونات بتاعتها والطريقة بتاعتها. يعني المكونات يعني قدامكم، لو تكبر الشاشة تشوفيها. ده من شركة اسمها شركة الرشيد الميزان. دي في بلاد كتيرة يعني ما تعرفهاش، وكتير قالوا لي ايه هي الطحينة دي، فعشان كده انا جبت العلبة عشان اوريها لكم. الطحينة دي بتتعمل من بذور السمسم بتطحن. طبعا انتوا عارفين السمسم ايه فوائده الكبيرة خالص خالص للشعر. بيغذي الشعر، بينميه، بيطوله، بيعالج الفروة، بينعم الشعر. يعني دوت خصيصا زيت الشعر وسمسم. زيت السمسم والبذور بتاعت السمسم دي الخلاصة بتاعت السمسم، دي الخلاصة بتاعتي. فانا جايبه لكم الوصفه دي بصراحه هتشكريني عليها. هنعمل ايه؟ حاجه بسيطه جدا جدا، مش هتتخيليها يعني. لو انت هتعملي كميه كبيره ليكي ولبنتك ولاختك والكلام دي، يبقى حطي نفس المقدار. هتحطي علبه زبادي، حطي كديها بالظبط طحينه دي 125 جرام. اللي هي العلبه دي 125 جرام، هي مكتوب عليها 150، بس هي 125 عشان طبعا الحجم بيسيبوا مكان فاضي كده. تمام. طبعا انت هتحطي نفس الكميه اللي هتحطيها من الطحينه، هي نفس الكميه اللي هتحطيها من الزبادي. انا اعمل لكم كميه بسيطه وانت براحتك يعني. تحطي معلقه زبادي كده اهو. تعرف الميه اللي في الزبادي دي، الميه دي اللي طالعه دي جميله جدا. لو عملت منها ماسك لوشك كده من غير اي حاجه يعني. الميه دي نفسها دي مفيده جدا جدا. لو عملت بيها ماسك لبشرتك هتخليه منور وزي الفل، وتنظف الخلايا اللي فيه وتخليه زي الفل. حطينا معلقه من الزبادي في الوعاء، هنحط عليها معلقه بالظبط طحينه. هنحط معلقه طحينه بالظبط كديها يعني عشان تبقى نفس المقدار. انت هتحطي طبعا كميه اكبر. اللي هتحطيه من الزبادي نفسه اللي هتحطيه من الطحينه، وهتدوبيهم كده بحيث انك تخليها زي الكريمه. دوبناها خالص كده اهو، شبعناها ببعضيها خالص. الطريقه بقى هتعمل ازاي؟ الاول هتغسلي شعرك غسله كويسه خالص، تشيلي منه ان كان زيوت، اذا كان اي حاجه كده اغبره تراب كله تشيليه من على شعرك، تنضفيه على الاخر. بعد كده تسيبيه يعني ينشف شويه، وتجيبي الخلطه اللي انا عملتها دي، تجيبي شعرك خصل كده اهو، وتفردي بنفس الكميه كده بيدك على الخصل، تاخديها من الجذور لتحت كده وتفردي شعرك كده اهو. وانت تفردي شعرك كده لتحت، وبعدين تغطي شعرك كله بالخلطه دي بالكريم اللي احنا عملناه دوت. تمام. تغطي شعرك كله بيه، وبعد كده تروحي تلبسي بونيه. المقدار ده تعمليه من ساعه وساعه ونص لساعتين براحتك يعني. هو من ساعه ونص ساعتين، بحيث ان شوفي الوقت اللي انت تقدري تحطيه تستحمليه فيه يعني، يكونش يعني تكون عندك فاضيه يعني. وتروحي لابسه بونيه وتسيبيه في شعرك. بعد كده تروحي غسلاه
بميه دافيه، ويا ريت يكون شامبو مش بتاع الشامبو اللي انت بتستعمليه، اللي هو دايما الشامبوهات بتكون بتخشن الشعر، بتتلف الشعر. في شامبو اطفال بس ما يكونش في ناس كتير بتقول جونسون دوت ممنوع من السوق او في خطر او كده. شوفي اي شامبو اطفال يكون يعني يكون كويس بعيد عن جونسون. يعني مع اني انا لحد دلوقتي ما فيش اي خبر اكيد على ان جونسون ده فيه حاجات وحشه، بس احنا برضو ايه نحتاط اكتر يعني. في كمان حاجه تانية ممكن تعمليها بدل الشامبو، تجيبي كوبايه زي لتر ميه كبير دافي، وتحط عليه نص معلقه بيكنج الصودا او بيكنج باودر، قصدي بيكنج الصودا اللي هي بيكربونات الصوديوم او كربوناته، وتدوبيها في اللتر الميه اللي انت الدافي دوت، وتغسلي بيها شعرك. دي جميله خالص خالص، دي يعني دي احسن من الشامبو كمان. وبعد كده تغسليه باي صابون عندك، باي شامبو مرطب، اي حاجه زي كده، وتروحي فارده شعرك. هتتلفيه، تعملي دوامه، تعملي بتاع، وتقوم الصبح هتلقي شعرك مش هتصدقي، كانك عامله له فرد، كانك عامله له سشوار، كانك كاويه شعرك. بيفضل بالمنظر دي حتى ومش محتاجه انك انت لا تدهني ولا تحطي زيوت ولا اي شيء. وهتجربي وهتشوفيه بنفسك وهتشكريني، ودي هديتي ليكم في العيد. ودايما انا عايزه اشوفكم في بيوتكم زي الامامير، عايزاكم دايما تفرحوا زواجكم، عايزاكم دايما تكونوا احلى واجمل ستات في الدنيا. يا رب دايما تكونوا كده ان شاء الله، ويسعدكم في بيوتكم ويستر عليكم يا رب ان شاء الله، ويستر عليكم في بيوتكم، ويحبب فيكم ازواجكم. والبنات ربنا يكرمها يا رب بالزوج الصالح، والولاد ربنا يكرمها بالست الصالحه اللي تقيه وتقي اولاده وبيته. ودي دعوه من القلب ليكم يعني. ويا رب عيد بخيت ومبروك وسعيد عليكم ان شاء الله. وما تنسيش حبيبتي برضو المشتركه في قناتي تشترك، عشان كل شيء انا هقدمه لك من البيت ومتناول الايد ومش هتتكلف فيه، ومفيد جدا وعن تجربه كبيره جدا. والله بخاف ربنا جدا في اي وصفه انزلها الا لما كانت مضمونه. واضغط لايك واشتراك، واستودعكم الله، وعيد سعيد عليكم يا رب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.